يتجدد الموعد مع الكلاسيكو الأشهر على مستوى العالم بين الغريمين التقليديين برشلونة وريال مدريد في سهرة الأحد على ملعب كامب نو ضمن منافسة الليغا. يحمل هذا الكلاسيكو الرقم 70 بعد المئة في تاريخ مواجهات الفريقين في الدوري الإسباني. حتى الآن تفوق النادي الملكي في 71 مواجهة بين الفريقين في الليغا، في المقابل فاز النادي الكتالوني في 66 مباراة فقط، وكان التعادل حاضرا في 32 مناسبة. أما عن المواجهات التاريخية التي جمعت بين الغارمين على الصعيدين الرسمي والودي فتبلغ 261 مواجهة. فاز برشلونة في 107 بينما تغلب الريال في 96 مباراة، وانتهى 58 لقاء دون غالب أو مغلوب. آخر لقاء يجمع بين الفريقين يعود إلى شهر أكتوبر الماضي، وانتهى وقتها لصالح أصحاب الملعب على ملعب سانتياغو برنابيو ب3 أهداف لهدف واحد. الهداف التاريخي لمباراة الكلاسيكو هو الأرجنتيني ليونيل ميسي الذي يملك 21 هدفا، ويتقدم على أسطورة ريال مدريد ألفريدو دي ستيفانو الذي يملك 18 هدفا. ويأتي نجم ريال الآخر راؤول غونزاليس في المرتبة الثالثة برصيد 15 هدفا. كما هو الحال دائما لن يخلو الكلاسيكو من مواجهات مباشرة داخل أرضية الملعب بين البرتغالي كريستيانو رونالدو أفضل لاعب في العالم ووصيفه الأرجنتيني ليونيل ميسي.